صباح الفل عليكم. النهارده هنعمل انبوكسنج وريفيو للسلايدر بلس لونج من ايدلكرون. مبدئيا كده السلايدر مش جديد، انا كنت واخده من حد علشان اجربه، كنت محتاجه في حاجه ولكن عجبني جدا مميزاته والامكانيات والفيتشرز اللي فيه، فحبيت ان انا اشاركها معاكم. فاحنا هنلاقي البوكس شكله مش جديد والمانيوالز مش موجوده، ولكن انا هقولك على كل حاجه موجوده فيه بالتفصيل بالظبط. فيلا بينا نشوف المنتج بتاعنا. العلبة أول ما بنمسكها بنلاقي شكلها وملمسها برايم وشيك جدا، وأول وجه للمنتج عندنا بنلاقي عليه لوجو الشركة، وتاني وجه عليه اسم الشركة ايدلكرون، وتالت وجه فاضي تماما موجود ستيكر صغير عليه اسم الشركة وصنع في تركيا، رابع جنب عليه اسم الشركة، وخامس جنب برضه، وآخر جنب نفس الكلام ولكن عليه باركود لما بتعمل له سكان بيوديك على صفحة المنتج على الموقع بتاع الشركة، ومكتوب سلايدر بلس لونج وجزء من مميزات السلايدر اللي هنعرفها مع بعض. هنفتح العلبة وهنلاقي السلايدر موجود في قالب فوم مضاد للصدمات، وفي مكان صغير كده محطوط فيه مفتاحين ألانكيه 2.5 مللي و3 مللي موجودين في ست ممغنط شيك جدا عليها اسم الشركة. بعد كده السلايدر نفسه وهو وزنه متوسط حوالي كيلو 500 جرام، والجزء اللي تحت ده المفروض بيكون فيه بوكس صغير فيه اكستنشنز وسكروز، علشان فيه جزء تاني بيكون جاهز للاستخدام مع السلايدر انه يبقى موتورايز والتحكم ما يبقاش مانيوال. الألانكي بنقدر نستخدمها في التحكم في أجزاء السلايدر، سواء نفكها أو نخليها ثابتة أكتر. وأول حاجة في السلايدر هو المفتاح اللي في الجنب هنا، وهو اللي بيعمل لوك للسلايدر كله، اللي بيخلي الهيد ماونت بتاعته ما تتحركش طول الوقت وانت مش بتستخدمه، وهو مرتبط بجزئين مربوطين ببعض عن طريق واير خفيف كده من الجنبين، وتقدر تتحكم فيهم انك تشيلهم وتركبهم تاني بسهولة. الهيد ماونت بيجي مدمج فيها سكرو بتقدر تضغط عليه وتلفه فيطلع من الهيد، ونفس الوضع لما تيجي ترجعه مكانه تاني علشان ما يضايقكش في الاستخدام، وتقدر تستخدمه وقت ما هتستخدم السلايدر بس. وهو بيجي بالمقاس الكبير 3/8، مش المعتاد بتاع الكاميرات اللي عارفينه على طول اللي هو 1/4. فانت هتحتاج تركب فيه هيد ترايبود الاول، وبعدها تركب الكاميرا عليه علشان تقدر تتحكم فيها بسهولة وحرية. ودلوقتي هنبتدي نعمل تيست الحركة بتاعته. ده تيست حركة السلايدر زوم، واللي هنا بنكتشف منها حاجتين مهمين جدا. اول حاجة فيهم اننا ما نحركش الكاميرا على السلايدر من الكاميرا نفسها، طالما احنا مش هنحرك الكاميرا وعايزين الحركة تكون واحدة وناعمة. وتاني حاجة ان احنا نستخدم الفوكس مانيوال، لان زي ما احنا شايفين الفوكس كان بيهرب لانه مش بالسرعة اللي احنا بنتحرك بيها بالظبط، فيفضل يكون التحكم في الفوكس مانيوال احسن. بعد كده تيست السلايدر بان، والمسافة اللي بتتحركه الكاميرا على السلايدر هي 40 سنتي كحد أقصى، لأن طول السلايدر كله حوالي 50 سنتي، والسلايدر بيقدر يشيل وزنه وهو على الأرض كامل لحد 18 كيلو جرام، وده وزن مناسب جدا للكاميرات التقيلة كمان. بعد كده تيست السلايدر بان ترافل، وهنا المسافة اللي بتتحركها الكاميرا بتكون 80 سنتي كحد أقصى من أول نقطة لآخر نقطة في السلايدر. ولكن تيست السلايدر بان ترافل ما بتقدرش تعمله غير وهو موجود على ترايبود، لأنك وقتها هتقدر تثبت الجزء اللي تحت وتتحرك بالهيد ماونت اللي فوق بس، وهنا بيقدر يشيل وزنه وهو على الترايبود لحد 4.5 كيلو جرام. اخر حاجة معانا وهو ان السلايدر مدمج فيه 4 ارجل موجودين جوه السلايدر ذات نفسه، بتقدر تزود بيهم ارتفاع السلايدر عن الارض زي ما احنا شايفين كده، وهو بيسمح لك بزيادة ارتفاع السلايدر عن الارض بزيادة حوالي 5 سنتي زيادة عن ال7 سنتي الاساسيين بتوع ارتفاع السلايدر ذات نفسه. وانا الحقيقة شايفها ميزة زيادة، مش علشان بس انك بتقدر تتحكم في ارتفاع السلايدر عن الارض، ولكن كمان انت تقدر تتحكم في زاوية ارتفاع السلايدر عن الارض، فتقدر انك تقفل اي رجل من الاتنين الموجودين سواء في جنب واحد او من قدام او من ورا، وتتحكم في الزاوية بتاعته زي كده مثلا. فانت كده بتقدر تتحكم في زاوية السلايدر بالشكل اللي انت عايزه. وكمان مثلا ممكن نجرب نخلي السلايدر مايل من جنب لجنب تاني زي كده مثلا. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا عن السلايدر، وكالعادة لو عندك اي سؤال او استفسار تقدر تسيبه في كومنت وانا هرد عليك، واشوفكم الحلقة الجاية.